ما كان l'OBD فولكس فاجن تيغوان، يجي تحت الدرج هذا، الدرج هذا على يسار السيارة، يجي في المكان هذا، في مكان l'OBD هذا نتاع تيغوان، يجي حدا l'embrayage. هذاك مكان l'OBD نتاع تيغوان.